فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. الغسل منه كامل ومجزئ، والكامل هو غسل النبي صلى الله عليه وسلم. فالغسل الكامل أن ينوي الغسل، يبدأ بالنية، لا بد من النية، إنما الأعمال بالنيات، ويغسل فرجه. نحن نتكلم الآن عن غسل الجنابة، يغسل فرجه مما أصابه، ثم بعد أن يغسل فرجه مما أصابه ينظف يده جيدا، لأنه يغسل فرجه بيده اليسرى، ثم ينظف يده جيدا، ثم يسمي. والتسمية للوضوء وليست للغسل. هنا التسمية للوضوء وليست للغسل، والتسمية للوضوء واجبة. تسمية للوضوء مع الذكر واجبة، والغسل مستحبة، والغسل مستحبة. ولكن عندما نقول هنا ثم يسمي نقصد عند الوضوء، لأن التسمية لا بد منها عند الوضوء مع الذكر. ويتوضأ وهو بالخيار، إن شاء توضأ وضوءا كاملا، وإن شاء أخر غسل رجليه حتى يفرغ من الغسل وينتقل إلى مكان آخر فيغسل رجليه. يعني إما أن يتوضأ حتى يغسل رجليه، وإما أن يتوضأ ويبقي غسل الرجلين، ثم إذا فرغ من الغسل ينتقل من المكان ويغسل رجليه. وبعض أهل العلم يقولون هذا باعتبار الحال، فإذا كان المكان يبقى فيه الماء أو فيه طين أو نحو ذلك فإنه يؤخر غسل رجليه حتى ينتقل من هذا المكان. أما إذا كان الماء يذهب ولا يوجد ما يعني يخشى منها أنه يوسخ الرجل فإنه لا حاجة إلى هذا. لكن ما دام أنه من فعل النبي صلى الله عليه وسلم فكون الإنسان يفعله قربة فهو شيء حسن، فهو شيء حسن. ولذلك يعني يحسن بالإنسان لو أنه مرة يتوضأ وضوءا كاملا ومرة يؤخر غسل رجليه حتى يفرغ من الغسل وينتقل من مكانه. ثم يحث الماء على رأسه ثلاثا، يحث الماء على رأسه ثلاثا بهذه الصفة: يأخذ كفا فيحثه على الجانب الأيمن، ويروي بأصابعه في الشعر، يروي الماء، ثم يأخذ كفا فيحثه على جانبه الأيسر ويروي كذلك بأصابعه، ثم يأخذ كفا فيضعه على وسط رأسه ويروي كذلك الشعر. فإذا رأى أنه قد رواه فإنه يفيض الماء على رأسه إفاضة ثلاثا، ثم يفيض الماء على سائر جسده بادئا باليمين، بادئا باليمين. وهذا إما أن يكون على سائر الجسد فيبدأ باليمين كله ثم ينتقل إلى الشمال كله، وإما أن يكون باعتبار أجزاء الجسد، فمثلا يغسل يده اليمنى كاملة، ثم يغسل يده اليسرى كاملة، ثم يغسل جزءه الأعلى الأيمن، ثم يغسل جزءه الأيسر، ثم يغسل جزءه الأسفل الأيمن، ثم يغسل جزءه الأسفل الأيسر. في هذا الأمر ساعة. هكذا جاءت الأحاديث في الصحيحين وفي غيرهما بغسل النبي صلى الله عليه وسلم. فجاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه كان يغسل فرجه حتى ينقيه، ثم يغسل يده غسلا حسنا، ثم
يتوضأ. وجاء عنه أنه كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ فغسل يديه ثم يتوضأ كما يتوضأ للصلاة، ثم يدخل أصابعه في الماء فيخلل بها أصول شعره، ثم يصب على رأسه 3 غرف بيديه، ثم يفيض الماء على جسده كله. هذا هو الغسل الكامل. وأما الغسل المجزئ فهو أن يعم البدن بالماء بأن يتمضمض، وهذا لا بد منه على الراجح من أقوال العلم، ويستنشق، ثم يعم رأسه جسمه كله بالماء، ويدخل الماء إلى الجلد تحت الشعر بالتروية، يدخل الماء إلى الجلد تحت الشعر بالتروية فيروي أصول شعره بالماء. هذا هو الغسل المجزئ. نعم.